خويا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم 17 سبتمبر 2020، حفل الزفاف طاير نادية بودواو. ألف ألف مبروك. المنيو اللي هو قائمة الأكل كان شوربة، بوراك، لحم حلو، bien sûr حميس اللي خدموه هما، حنايا درنا برك le dressage، ال roulé les fromages، la viande hachée. راني صورتها لكم في فيديو الصباح كي دخلنا، من بعد ان شاء الله نركبها في الفيديو هذا. la viande hachée كانت كارثه، معمره شحم ومعمره هذيك الجلد هذاك، يعني vraiment هذه من تقنيات باش ينجح لكم ال roulé. voilà شوفوا كيفاش جا، ماشي مسحون كما يقولوا، ولا غير على تعبنا اليوم، لكن الصح في البنه. وشنو تعبنا vraiment تعبنا اليوم. هذه هي قلنا، والسلطة بطبيعة الحال. أيوة. قلنا حفل زفاف طاير عائشه، طاير ناديه. عائشة فوت لك، عائشة فوت لك زواجك. التصوير شوية راهي ظلمه، ما قدرتش نصور. الف مبروك ناديه، 17 سبتمبر 2020.